Bon, زيد جد كان نعاود نشوفوا لا ريبريزونطاسيون دو فيشير تاع لي سكر. غادي ندي هاد لا موليكول تاع السكر، نقولو 1 2 3 4 5 6. غادي ندير ديريكتومون فيشير كرام باش نرسمو ديريكتومون الفيشير، باسكو قلت لكم باش دير فيشير خاصك تفوت على كرام، خاص تكون عندك دي ليزون اون افون اي اون اريير. On a نديرهم غير هكا 1 1 2 3 4 5 parce que le sucre fait 6 atomes de carbone. Quant à le glucose, la structure linéaire bien sûr. وهنا عندنا CH2 un CH2OH. نشوفوا هذا ال OH ما درتاش، على ما درتاش كيما هادو اون افون اريير، باسكو هنا عندنا دو سبستيتيون ايدونتيك، دو هيدروجين، سي با ان كربون اسيمتريك. كربون اسيمتريك سي ان كربون sp3 عنده 4 سبستيتيون ديفيرون، واحد ما يشبه الاخر. هنا عندها دو هيدروجين CH2 معناتها لي مع دو هيدروجين و OH، دونك ما كان له نديرو الكرام تاعه. ان شاء الله كي ندخلوا لا ستيريوشيمي نعاودو نحكوا عليها. هنا البيت تاعنا باغي نديسينو كرام. بقات دوكا باش نديرو كرام لي بوتشان وراهم تاع لا شين كاربونيك لا بلو لونغ اللي راهي في البلون تاع لا فوي بيان سور. هذه هي اون بوزيسيون اوريزونتال. لي بوتشان تاعها هذا كربون وهذا الكربون. هذا الكربون سي الديهيد، هذا الكربون الكول. اونتر l'aldéhyde et l'alcool شكون قلنا بلوز اوكسيدي؟ هذا بلوز اوكسيدي. معناتها كندير chaîne la plus longue, la chaîne principale dit en position verticale. هنا chaîne placée CHO وتحت chaîne placée CH2OH. شا قلنا les carbones entre les deux bouts de chaîne هما des intersections. شحال عندي من intersection 1 2 3 4 1 2 3 4 كادو هما. سمي هذا 1 2 3 quatrième intersection. باغي نعرف لا بوزيسيون تاع هاد لي سبستيتيون اور دو بلان هنايا ا غوش ا دروات. اوكي نبدا البروميير اتوم دو كاربون، قلنا توجور نجي اونتر لي سبستيتيون اور دو بلان. معناتها هنايا نجي اونتر لي سبستيتيون، هنا نبدل لونغل دو في، هنا نعاود نجي من اوكي. معناتها عندي نشوف من هذا، نشوف من تبدل لونغل. اوكي نبدا هنايا، قلنا البلوز اوكسيدي توجور نبلاسي هذا اتات تاعه فيغ لو غروبمون بلوز اوكسيدي، ما نبلاسيش فيغ لو غروبمون موان اوكسيدي. ونشوف كي نوقف هنايا تحت لاشين بيان سور في لافوي، غادي لو او اش يخرج من لافوي يجيني، نقولوا هذه لا دغوات، هذه غوش، دغوات غادي تدخل في لافوي، راني تحت لاشين. معناتها الاش سور لا دغوات، او اش تخرج من لافوي سي غوش. نوقف هنا تانيت بلا ميم بوزيسيون، توجور لا تيت فيغ لو غروبمون لو بلوز اوكسيدي. نوقف هنا في لافوي، في لو بلون تاع لافوي، في لو بلون تاع لافوي، ونشوف او اش راه خارج، او اش يجيني سور ما دغوات، نقولوا هذه دغوات هذه غوش، او اش يجيني سور ما دغوات، الاش يدخل في لافوي سور ما غوش. نعاود نجي هنايا، هذا كيما هذا تبع لا بوزيسيون ميم تيب دو ليزون ميم كوتي، او اش راه اون افون، الاش راه اون افون، معناتها يتبع هذا الان يتبع 3 لي 2 3، الان يتبع 3، الاش اون افون مع من يجي مع الاو اش. معناتها هنا اش بلا ما نقعد نشوف لا بوزيسيون، هنا او اش يجي اون اريير، يجي سور لا دروات، والكات يتبع 2، الاش يجي ميم كوتي مع الاو اش، ميم تيب دو ليزون ميم كوتي. هنا اش يتبع الاو اش ميم تيب دو ليزون ميم كوتي، وهذا الاش اون اريير يتبع هذا الاش
هاد الاو اش اون اريير يتبع هاد الاش اون اريير، معناتها هنا يجيني او اش ديريكتومون. هذه هي فيشير تاع هاد لا موليكول. اوكي